So I am now challenging you guys to do this yourselves. That's right. I want you to grab your mouse and keyboard and try to make a game in 10 minutes. اللعبة هتكون عبارة عن لاعب واقف تحت هنا، وهيبقى فيه enemy spawner من value مثلا plus 50 في ال x إلى minus 50 في ال x. هيسبون enemies هنا، هيبقى فيه enemy spawner. هيسبون enemies في values random between minus 50 في ال x إلى plus 50 في ال x. هيسبون enemies مثلا هنا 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 بريت معين، كل ثانية أو كل ثانيتين أو كل 3. ده enemy وده enemy وده enemy. عندنا 3 أنواع من الانيميز: البلو والريد واليالو. الانيميز دي هتبدأ تنزل لتحت minus y، وعلى اللاعب ان هو يتفاداهم. هيتفاداهم ازاي؟ ان هو مطرح ما بيحط الماوس او مطرح ما بيحط صبعه بيحرك اللاعب يمين وشمال بحيث يتفادى الانيميز. اول ما بيخبط في انيميز crash equals lose. بس ببساطة هي دي اللعبة. هنبدأ في 3 2 1. اول حاجة نمسك المين كاميرا، عندنا سين فاضي، هنمسك المين كاميرا نخلي الباك جراوند لونها ابيض. هنعمل امبورت للاسيتس اللي عندنا اللي هي البلاير والصورة بتاعت الانمي، نستوردهم الاثنين خليهم سبرايتس، هما اوريدي سبرايتس. انا اندراج البلاير عندنا في السين، صغر حجمه وهنريسيت البوزيشن، سيت بوزيشن، هننزله تحت شوية خليه -4 كده مكانه كويس جدا. وهنغير اللون بتاعه هنخليه اخضر كده كويس. هندراج الانمي اللي عندنا، هناخد نفس الكومبوننت من البلاير عشان احنا عايزين نفس الحجم، هنطلعه فوق شوية خلي ده لونه ازرق. عندنا الالوان بتاعت الانيميز ازرق واحمر واصفر، خلي ده ازرق، هنتابليكيته مرتين خلي ده احمر، نخلي ده اصفر، blue enemy، ده اليلو انمي نسميه يلو انمي، وده الريد انمي، وهنعملهم prefabs red yellow blue. هنمسحهم من السين، نعمل create empty نسميه enemy spawner، هننسخ الاسم بتاعه عشان نحطه السكريبت على طول. new enemy spawner، نمسح السبيس create and add، نفتحه في الفيجوال ستوديو، دوس ريلود، هنعمل هنا function private void spawn enemy، هنقول له فوق public game object array enemy prefabs، وهنقول له تحت random integer prefab index equals random range من 0 لحد enemy prefabs length. نقول له تحت game object enemy equals instantiate enemy prefabs
of prefab index. هنعمل position، نعمل vector 3 position equals new vector 3. عايزين في ال x random dot range من صفر، من -5 إلى 5، وخليه 6 في الواي، خليه 0 في الزد. هنقول له هنا البوزيشن اللي هو البوز اللي عندنا، نقول له الروتيشن quaternion dot identity. هنا في الستارت هنعمل invoke repeating. هننسخ اسم الفانكشن اللي عندنا spawn enemy كل ثانيتين، وهيريبيت كل ثانيتين. نعمل بسرعة script سيب على كده. هنروح هنا بسرعة، فاضل 5 دقايق بس. create C# script compiling still compiling. يلا still compiling. نسميه player، هنسميه هنا بس نسخنا الاسم. نسخنا الاسم وهنحطه player. هنعمل هنا في البلاير في الابديت الفيكتور 3 position equals camera dot main dot screen to world point input dot mouse position. هنقول له transform dot position equals new vector 3 position dot x transform dot position dot y 0 in z. وهنقول له private void on collision enter 2D. نقول له if collision dot game object dot tag equals enemy هنقول له destroy game object. هنقول له debug clock you lose. هنعمل برضو script هنسميه enemy عشان ده اللي هيحرك الانمي. نسميه enemy compiling بسرعة. نقول له هنا public float speed equals -5 هنقول له هنا transform dot position plus equals new vector 3 0 speed في ال x speed 0 في ال x speed في ال y 0 في ال z multiplied by time dot delta time. كل اللي باقي علينا ان احنا نظبط البريفابس اللي عندنا. بريفابس حطيناها في الفولدر بتاع السينز مش مشكلة.
خليه compile. فاضل دقيقة ونص، فاضل دقيقة ونص. نحط على البريفابس اللي عندنا أول حاجة rigid body 2D، وبعدين هنقول له circle collider 2D trigger، مش عايزينه trigger. نتأكد إن ال gravity scale equals 0. نفس الكلام مع البلاير، هناخد الكومبوننت ده، مفيش copy component، مش مشكلة. هنروح على البلاير هنقول له نضيف circle collider، هنضيف rigid body 2D، هنقول له gravity scale equals 0. let's play ونجرب. فضل أقل من 50 ثانية، المفروض إنها تكون كده شغالة تمام. نسينا نحط التاكس، بسرعة بسرعة. فاضل حوالي 30 ثانية. enemy يلا نضيف دول، هنخليهم enemy. نروح على البلاير نخليه player، ونعمل play. 18 17 16 15، المفروض إن هي شغالة تمام. اوه مبيتحركش spawn enemy. نسينا نحط، خلص الوقت. نسينا نحط prefabs. blue enemy، red enemy، yellow enemy، player. نسينا نحط السكريبت بتاع البلاير هنا. ونسينا نحط السكريبت بتاع الانيميز عليه. enemy spawner عليه السكريبت play. الحركة بتاعت البلاير تمام. enemies you lose مظبوط. نجرب تاني. حاول نهرب منهم، نخبط في اليلو you lose مظبوط. كده خلصنا اللعبة في 11 دقيقة بالظبط.